النهارده بقى محل سندريلا عامل عروض جامده جدا. اقل هتبيع ترنجات اولادي وبناتي اقل من سعر جملتها، يعني هنحرق السعر خالص. يعني زي مثلا ترنج زي ده بكام؟ ب100 جنيه اهو. البنطلون بتاعه اهو ده يا جماعة ب100 جنيه. ايه تاني بقى اقل من سعر الجملة؟ ترنج ولادي ده 8 سنين، ده مقاس 8 يلبس 7 سنين، عشان مثلا مقاس 8 ما بيلبس 8 سنين، بيلبس 7 سنين، يلبس 7 سنين. طبعا حسب حجم الطفل على فكرة. فين محل سندريلا؟ في مول التطبيقيين الدور التاني اخر الممر اهو. ده بكام؟ ده ب65 جنيه، ده عليه عرض ب65 جنيه اهو. 65 جنيه 7 سنين، يلبس 7 سنين، موجود منه كمية. هنشوف ايه تاني اللي عليه العرض. الترنج البناتي اهو، ده 2 اكس لارج، في 3 اكس لارج، وفي 4 اكس لارج اهو. ده كام بقى؟ ده ب100 جنيه بس، ب100 جنيه بس يا بنات. ومتبطن من جوه اهو، ده اقل من سعر جملته. ده اللون التاني اللي هو برضو عرض ب100، في لون تاني منه اهو، بنطلونه اسود. ايه كمان اللي عليه عرض؟ ترنج بنات اهو، ده بكام؟ ده بكام؟ ب125 جنيه بس، 125 جنيه. ترنج بناتي الزونت بتاعه متبطن اهو، شوف اهو، 125 جنيه. ده رهان لو ولادي حد بيبيع.